السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير دوم يا ربي. اليوم راح نسوي لكم ريزو دجاج وحبيت اسويها وياكم. هذا الدجاج اني تقريبا حافظه ونص، غاسلته ومكملته وخلته مجمدته، فهسه طلعته، فان شاء الله هسه نسويها وياكم. حبيباتي، رجعت لكم. هذا شو اسمه الدجاج مالنا قصقصناه بهالصورة. هو شلون ما يعجبكم، هيچي قصقصناه. عيني ها ابويا هياته. وهسه نجي على التوابل. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا فلفل حار أحمر وفلفل أسود وزعتر وبابريكا حمراء وش اسمه، قولوا يا خالة، قرنفل وجوزة الطيب وبهارات جدر، وهذا الملح، وجوا صار شوية نعناع شوية، وهذا الهيل. ها عيني، كله نخلطهم ونذبهم عليه. هسه نشوف شلون راح يصير. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم صل على. يقولون اكو بهارات خاصة مال ريزو مال دجاج، اني اسويها بالبيت. عليش اشتري الخاصة وما تعجبني؟ لا، هاي اسويها واعرف شو احب ايش ما احب. هاي خلينا البهارات ونحط اللبن. هاي 3 خواشيق لبن مال كوب مو مال اكل. ها عيني، هاي 3 خواشيق لبنها، ونحط له شوية زيت. عيني، بسم الله، اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. هاي نخلطها زين زين ونخليها، ولا المفروض من الليل نسويه تكون أحسن، وما صارت مو مشكلة، من الصبح في الساعة ساعتين ويا الخلطة مالتها تأخذ الطعم مالتها إن شاء الله. خليت هيل هم بناتي. ايه هاي خلطة خالة حبايبي، إن شاء الله تعجبكم حبايب قلبي، إن شاء الله أسمع عنكم كل خير. اللهم صل على. وهسه نغطيه ونحطه بالثلاجة إلى أن إن شاء الله ياخذ فتيجي فد ساعة ساعتين كافي، وإن شاء الله على خير وعافية. هسه رجعنا وياكم حتى نسوي الريزو قدامكم. هذا طحين، طبعا طحين مال حصة، أنا ما أحب أبيض. هذا خلينا بيه زعتر وقرنفل وشوية شو اسمه، قولوا وياي، نعناع مجفف، بابريكا حمراء، وهذا شو اسمه جوزة الطيب، وهذا هيل، وهذا بهارات المختار، تعرفون أنا استعمل هذا بس، وهذا فلفل أسود وفلفل أحمر حار، وهذا دارسين. حتى ويا الحشوة مال الدجاج بدارسين، نسيت أقول لكم، فهسه قلت لكم. وهذا الملح. هسه نخلطهم كلهم. هسه أجيكم بنات، ألبس جفوف وأجيكم. لبسنا الجفوف بنات، وغسلوا ايدكم لان يذب مثل طحين، خاف مو زين عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. هاي شفتوا الخلطة ايش خلينا بيها، سووا نفس خلطة خالة، إن شاء الله تعجبكم وتشوفون شلون دزونا رحمة إن شاء الله. هاي كملناها هسه عيني. هسه احنا متبلين الدجاج. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي هسه نبدي عيني، بسم الله الرحمن الرحيم. نحطهم بالماي، نطلعهم نحطهم بالطحين. بناتي هم رجعوهم بالمي، بعدين هم بالطحين. تشوفوا شلون مقرمش وحلو، ما يحتاج الى بيض، ما بيض يعني اليمنى ما يحبون بيض، فهاي دائما انا اسويها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى المجموعة. هاي المجموعة الثانية بنات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. هم نحطها هنا عيني. نحط له زين طحين، بعدين هم نعيده حبايبي، نرجعه للماي. ها عيني، هم نرجعه للطحين، بعدين قبال على الطاوة فد شوية نعوفه 5 دقائق 10، ورأسا نبدي نقليهم. البهارات اللي راح نحطها بالتمن عيني، عندنا قرنفل، وهاي النجمة هم، ورق الغار، وبرتقال قشر، يعني قشر برتقال ميبسته، وكبابة، وفلفل أسود ما مطحون، وكزبرة ما مطحونة، وورق محمدي، ودارسين، وكله نحطه. هسه أضيف همينة شو اسمه، قولوا وياي، زعفران، هذا صبغة لوزينة. العفو بنات نسيت، بس خل اغسله واجيكم. المواد اللي قلت لكم عليها نحطها بالجدر مال التمن عيني. هسه نحط شو اسمه الصبغه اللوزينه، احنا ما نحبه هواية اصفر، اسم نحط. بسم الله الرحمن الرحيم، كلش كافي عيني. هسه نسوي وياكم ونصفي ونشوف لكم النهاية. كنت ناسية فصوص هيل فخليته بنات، كنت ناسيته يعني بنات. هسه نرجعه بالجدر عيني. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كل التوابل خليناه بيه، عوفه بيه. ثقوب 5، الله 1 ما 2 3 4 5 حتى بخار مالته. نشوف لكم قلي الدجاج مالنا. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. أول نوبة نار عالية، بعدين نبدي ننصي النار حتى يعني يستوي من داخله. هم تعرفون هذا مين لازم يستوي وايد. على محمد وآل محمد. التوابل اللي بيه قشر البرتقال اليابس والقرنفل والهيل، كنت ناسيه هيل، خليت 5 فصوص هيل. شوفوا بنات هسه كله نصبه وياكم عين. خلينا نقصقص شو اسمه الدجاج مالنا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. بناتي حبيباتي هسه ابدي وياكم اسوي الباذنجانين. نبدي نثرم الادوات مالته، طماطه وخيار، فلفل حلو، وانا احب خليت فلفلتين يعني وسط حرارته، ونسوي وياكم ان شاء الله. والباذنجان هسه نقليه وياكم، يا نسوي له خيار ان شاء الله. نحط الباذنجان. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نسويها مرتين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نطلع الباذنجان، يلا حلو. نصفي نقرعه ونحطه هم بالمصفي، نخلي فد شي جوا المصفي حتى الدهن ماله يصير على الطاسه مالته. هسه نخلي المجموعة الثانية وياه. سوينا وياكم هم الباذنجانية، ثرمت خيار وطماطة وفلفل. اعذروني سويت بداية مكعبات، بعدين تذكرت انه هذا لازم شوية حتى يصير نفس شكل الباذنجان. وهذا الباذنجان قليناه، ها عيني، حطه فوق دول اللي سويناه، ثرمنا الخيار والطماطة. اللهم صل على سيدنا محمد. هسه نحط صوص تقريبا، حطوا عليه استكان ازيد، يعني كوب 3/4 الكوب. بعدين شوية دبس الرمان عيني، كافي هالقد، خليه يصير حامض. هذا سويناه قبل ما نسوي التمن ونقلي الدجاج، عم شوي يبرد بالثلاجة يصير بارد اطيب. هسه نخلطه كله وياكم، واذا احتاجين هم اقول لكم اذا ضفنا صاص لو شو اسمه. هذا غدانا، وان شاء الله سهمنا وسهمكم العافية وعلى عيونكم بالعافية. حلقات الخالة عجبكم لو لا؟ ان شاء الله يعجبكم حبايب قلبي.